السلام عليكم ورحمة الله، أهلا بحضراتكم مع قناتكم قناة الطبخ المصري. النهاردة هنعمل حلقة بسيطة وسهلة وممتازة جدا عن البسبوسة والكنافة. مكونات وطريقة سهلة جدا جدا، طعمها بجد تحفة، إن شاء الله يعجب حضراتكم. طريقة جدا ممتازة، طعم أحسن من بره. يا رب إن شاء الله تعجبكم. متنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة. نبدأ مع بعض. المكونات، وعندي المكونات عبارة عن كنافة، زبدة، طبعا كنافة 250 جرام، والزبدة نص كوباية، وقشطة، وعندي كوباية سميد، عندي نص كوباية لبن بودرة، نص كوباية سكر، نص كوباية زيت يفضل يكون ذرة، وعندي معلقة بيكنج باودر ومكسرات على حسب ما تحتاجوا، وربع كوباية لبن. ونبدأ مع بعض التحضير النهاردة مع بعض. نجيب طبق ونحط السميد والسكر والزيت، الحليب البودرة، والقشطة، البيكنج باودر، واللبن، ونقلب كله مع بعضه. لحد ما يتماسك كله. بالمنظر ده. نجيب بعد كده صينية مدهونة سمنة، زيت على زبدة، ننزل بالخليط. نوزع في الصينية. بالمنظر ده. بعد كده ممكن نجيب قشطة، وده اختياري، نحط على الوش كده. ده طبعا اختياري مش اجباري. شيل الزيادات دي عشان ما تتحرقش.
في الفرن. وبعد كده نجيب الكنافة، نجيب الزبدة، ونقلبهم في بعض لحد ما الزبدة تكون مع الكنافة. بعد كده هنحطها على الوش، ونضغطها ونوزعها في كل حتة. بقت بالشكل ده. دلوقتي هندخلها الفرن على درجة حرارة 180 لحد ما تستوي من فوق ومن تحت. وبعد كده نحط لها الشربات أول ما تطلع. ده شكل الكنافة بعد ما طلعناها من الفرن. هنزقها بالشربات التقيل، نسيبها لمدة ساعة، وبعد كده نقطعها. ده الشكل النهائي بعد الكنافة طلعت من الفرن وخدت الشربات وقعدت ساعة. اتمنى ان شاء الله النهارده الحلقة تعجبكم. متنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.